السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. عندنا واحد الإكزامان دو باساج ديال كالكول كوميرسيون 2013 فاريون 2. دونك هاد الباساج هذا تعلق دوسي ديال دوكيمون كوميرسيون، واخا راه داخل هو في كالكول كوميرسيون. دونك عندنا l'entreprise Huile Maroc désire s'approvisionner en 300 kg de ligne brute, 200 litres de teinture et colorant, 350 mètres de fils. Maintenant, les fournisseurs sont nombreux. Les prix diffèrent d'un fournisseur à l'autre selon la qualité de la matière première. Afin de choisir le fournisseur qui offre les meilleures conditions de vente, le directeur commercial vous demande en tant que responsable d'achat de lancer un appel d'offres. Les appels d'offres ont été faits le 20 janvier 2013 auprès de 10 fournisseurs. 3 ont répondu à votre demande, à savoir يعني دار واحد الابيل لي فورنيسور 10 ديال لي فورنيسور و3 اللي جاوبوا معاه. دونك لا سوسيتي سوماتيكس العنوان ديالها 39 بولفار دو لا ريزيستانس كازا كي بروبوز لي كونديسيون زويفون. دونك غادي دير غتحسب لنا ديك مثلا حنا الطلب ديالنا هو هذا. دونك هاد لونتربريز عطات لينا هاد الاثمنه، قالت لنا 300 كيلو ديال لين بغيت غادي تحسبوا لنا ب 230 درهم الكيلو، 200 لتر دو تانتور اي كولورون 500 درهم اللتر، 350 متر ديال فيس غادي تحسبوا لنا ب 50 درهم المتر. لي كونديسيون ديالها عندنا لا ليفريزون سو 48 ساعه، غوميز 3%، يعني الايصال اولا فوقاش غادي يوصلنا على 48 ساعه. غادي دير لنا واحد الغوميز ديال 3%، واحد الاسكون ديال 2%، غدير تي في نورمال اللي هو 20%، غتحسب علينا فخي دو بور ترونسبور 670 درهم اور تاكس. لو بيمون او كونطون يعني خلاص غيكون في البلاصه، زعما نخلصوهم في البلاصه. لا سوسيتي 2. دونك كما كتعرفوا هنا عندنا مثلا بحال قلنا واحد 3 ديال العروض، يعني حنا خصنا نشوفوا شكون العرض اللي غادي ينفعنا. دونك لا سوسيتي 2 لا كومباني جينيرال دو تكستيل، العنوان ديالها 80 زيراوي كازا كي بروبوز لي كونديسيون سويفون. دونك هي غادي تحسب لنا ديك لين بغيت ب 300 درهم الكيلو. كما كتلاحظوا لونتربريز الاولى حسباتها لنا 230 درهم، لونتربريز الثانيه حسباتها ب 300 درهم الكيلو. عندنا 200 لتر ديال تانتور اي كولورون حسباتها لنا ب 450 درهم اللتر، 350 متر ديال الفيس حسباتها لنا ب 40 درهم المتر. لا ليفريزون سو ويتين، غوميز 5%، اسكونت 1.5%، تي في اوتو نورمال، فري دو بورت 560 درهم اور تاكس، لو بيمون باغ شيك، يعني هادي كل خلاص باغ شيك. لونتربريز 3 لا ميزون دو لي بوسكورا كازا كي بروبوز لي كونديسيون سويفون. عندنا 300 كيلو لا بغيت 200 درهم الكيلو، 200 لتر ديال تانتور غتحسب لنا ب 400 درهم اللتر، كذلك 350 متر ديال الفيس غتحسبوا لنا ب 40 درهم المتر. لا ليفريزون سو 48 ساعه، الغوميس 100%، تي في نورمال، فرانكو بور يعني ما غاديش تكون ترونسبور اولا ترونسبور فابور من عندهم، لو بيمون 30 جور فان دو موا، يعني غادي يكون الخلاص على 30 جور الاخر ديال الشهر. تي في سيغ لو بور هي 14%. دونك اللي يحسبوا لنا ترونسبور راه غادي تحسب لهم حتى تي في 14% على داك ترونسبور. دونك هادو لي زيليمون اللي عندنا. لي كيسيون قالك question à établir le tableau comparatif des prix et des conditions de vente relatives aux propositions reçues de ces fournisseurs. غنديرو واحد الطابلو ديال كومباراتيف ديال هاد لي بري هادو اللي عطاونا مع لي كونديسيون دو فونت ريلاتيف ديالهم. Question B. Quel est le fournisseur qui répond le mieux aux attentes de l'entreprise en justifiant votre réponse par des calculs. يعني شكون هو الفورنيسور المناسب لهاد الشركة. C.
سي رومبليغ او 30/1/2013 لو بون دو كوموند نيميرو 65 ادريسي او فورنيسور سيليكسيون دوزو كوريجي ديال الكيستيون طابلو كومباراتيف. دونك كما كتشوفوا هذا هو الطابلو على هذا الشكل. عندنا لي فورنيسور، عندنا لي زيليمون. دونك عندنا برودوي واحد لين بغيت، برودوي الثاني هو تانتيغ اي كولورون، برودوي الثالث متر دو فيس. يعني لا كونتيتي بار كيلو بري unitaire، كونتيتي بار كيلو بري unitaire، كونتيتي بار متر بري unitaire بار متر. يعني غادي تكون نفس لا كونتيتي. عندنا 300 200 350 300 200 350 300 200 350. دونك الفرق فين كاين بالنسبه لي فورنيسور هو في البري unitaire اللي غادي يحسبوا لنا هما. دونك بالنسبه لسوماتيكس غادي يحسب لنا 230 درهم للكيلو. فورنيسور تكستيل 300 درهم للكيلو. اي لا ميزون دو لين 200 درهم كيلو. بري unitaire ديال تانتيغ اي كولورون. فورنيسور سوماتيكس 500 درهم الكيلو، تكستيل 450 درهم، لا ميزون دو لين 400 درهم. بري unitaire باغ متر 50 درهم بالنسبة لسوماتيكس، 40 درهم بالنسبة للتكستيل باغ متر، 40 درهم باغ متر بالنسبة لا ميزون دو لين. لو طو ديال الغوميس فورنيسور سوماتيكس درنا 3% كما كتشوفو منين جبناها. دونك كاملين جبناها من هاد لي زيليمون لي عندنا. دونك 3% الاسكون 2%، هنا 5% اسكون 1.5. لونتربريز 3 داتنا غير الغوميس. دونك هي 3%، 5%، 8%. اسكون 2% بالنسبة لسوماتيكس، تكستيل 1.5%. بالنسبة لفورنيسور لا ميزون دو لين ما داتناش الاسكون. تيفيا نورمال 20% 20% 20%. فخي ترونسبور بالنسبة لسوماتيكس غادي يحسب لنا 670 درهم، تكستيل 560 درهم. لا ميزون دو لين ما غاديش تحسب لنا ترونسبور، دات لنا ترونسبور من عندها. تيفيا سيغ ترونسبور 14%. 14%. دونك انا ما غاديش تكون حيت ما كاينش ترونسبور. لا ليفغيزون عندنا 48 ساعة بالنسبة لسوماتيكس. فورنيسور تكستيل سيمانة، دونك ما غادي تجينا ديك السلعة حتى 2 سيمانة. فورنيسور لا ميزون دو لين ما غادي تجينا السلعة على 48 ساعة. بيمون دونك فورنيسور سوماتيكس غادي نخلصوه في البلاصة يعني باغ كيس. فورنيسور تكستيل غنخلصوه باغ شيك. فورنيسور لا ميزون دو لين غنخلصوه حتى دوز واحد 30 جو يعني فان دو موا. دونك هذا هو الطابلو كومباراتيف. يعني كنعاودو غير دوك لي زيليمون اللي كتبوا لنا كنردوهم على شكل طابلو. Question B. Quel est le fournisseur qui répond le mieux aux attentes de l'entreprise en justifiant votre réponse par des calculs. دونك نشوفو شكون هو الفورنيسور اللي غادي يدير معنا واحد الثمن مزيان وعنده كونديسيون دو بيمون مزيانة. دونك عندنا فورنيسور سوماتيكس، عندنا لا ديسينياسيون كونتيتي بري unitaire مونطون. دونك لين بغيت عندنا 300 كونتيتي بري unitaire 230. دونك المونطون نديرو 300 مضروبة في 230 تعطينا 69,000. تانتيغ اي كولورون كونتيتي 200 بري unitaire 500 مونطون 100,000. دونك 200 مضروبة في 500. بالنسبة للفيس 350 كونتيتي 50 درهم باغ متر عطاتنا المونطو 17,500. دونك المونطو بغيت كنجمعو هاد لي مونطو عطاتنا 186,500. دونك كما كتلاحظوا سوماتيكس دوك من هاد الطابلو هذا غادي نخدمو به. عندنا الطو ديال الغوميز هو 3%. دونك هي 3%. دونك 3 مضروبة في المونطو بغيت 186,500 عطاتنا 5,565. دونك نيت كوميرسيال غنديرو المونطو بغيت ناقص الغوميس عطاتنا 180,905. عندنا كذلك الاسكون 2% غنحسبوه من نيت كوميرسيال عطانا 3618.1. نيت فينونسي هو نيت كوميرسيال ناقص الاسكون عطاتنا 177,286.9. تيفيا عندنا 35,457.330. منين جات درنا 20% مضروبة 177,286.9. ترونسبور عندنا 670. تيفيا سيغ ترونسبور
14% مضروبة في 670 عطاتنا 93.8. دونك نيت ابي تي تي سي المونطو اللي غادي نخلصو هو 177,286.9 زائد 35,457.38 زائد 670 زائد 93.8 عطاتنا 213,508.08 بالنسبة للفورنيسور سوماتيكس. دونك هادشي اللي غادي نخلصو على حساب هاد السلعة. ندوزو فورنيسور تكستي. دونك غنديرو نفس الطابلو كما كتشوفو. يلا البخي انيتير اللي كيتبدل حيت ماشي بحال بحال. دونك 300 في 390 ألف، 200 مضروبة في 450 عطاتنا 90 ألف، 350 مضروبة في 40 عطاتنا 14 ألف. جمعنا المونطو بغيت عطانا 194 ألف، حسبنا الغميز 5% عطانا 9700. نيت كوميرسيال درنا 194 ألف ناقص 9700 عطانا 184,300. اسكونت 1.5% محسوب من نيت كوميرسيال 1.5% مضروبة في 184,300 عطاتنا 2764.5. نيت فينونسي 184,300 ناقص 2764.5 عطاتنا 181,535.5. تيفيا 20% غتحسب من نيت فينونسي دونك عطاتنا 36,307.1. دونك بالنسبة لهاد الفورنيسور تكستيل حتى هو درنا ترونسبور غادي يحسبو علينا. دونك شحال 560 اور تاكس غنحسبو عليه التيفيا ديالو اللي هو 14% عطاتنا 78.4. دونك نيت ابي تي تي سي جمعنا 181,535.5 زائد 36,307.1 زائد 560 زائد 78.4 عطاتنا 218,481 درهم تي تي سي. دونك ندوزو اخر فورنيسور عندنا لي سينياسيون dans la quantité ديالهم بخي unitaire. دونك 300 مضروبة في 200 عطاتنا 60,000، 200 في 400 عطاتنا 80,000، 350 مضروبة في 40 عطاتنا 14,000. المونطو بغيت هو 154,000. غوميز 8% عطاتنا 12,320. نيت كوميرسيال 154,000 ناقص 12,320 عطاتنا 141,980. دونك هذا ما حسبناش اسكون ولكن حتى ترونسبور ما حسبوش. دونك نيت كوميرسيال 141,980 ضربنا في 20% عطاتنا 28,336. دونك نيت ا بي تي تي سي ونيت كوميرسيال زائد تي في عطانا 170,016. كما كتلاحظوا هاد المونطو هذا هو اصغر مونطو في هاد لي 3 فاكتور. كذلك عندنا باللي غادي يخلص ديك 130,000 يعني حتى دوز واحد 30 جو فان دو موا، يعني ما غاديش يخلصها في بلاصه. يعني هذا راه مزيانه، هاد القضيه مزيانه، يعني حتى دوز واحد الشهر حتى يكون باع ديك السلعه تقريبا عادي يعطي ديك 170,016 درهم لهاد الفورنيسور. Donc, la réponse, le fournisseur qui répond le mieux aux attentes de l'entreprise, c'est le fournisseur, la maison de ligne. Donc, هذا هو اللي عنده le mieux. Donc, ندوزو question C. établir la bonne de commande. Donc, كما كتشوفوا هذه هي لا bonne de commande. عندنا لا دات فاش غادي نصيفطوها راه كتبوها لنا هما في الكيستيون ها هي 30/1/2013. نومبر لو بون دو كوموند نيميرو 65 قال لك ادريسي او فورنيسور سيليكسيوني، يعني داك الفورنيسور اللي لقينا في كيستيون بي، يعني غادي نخدمو بهاد الفاكتور هادي. دونك هادي هي لا بون دو كوموند. هنا كنكتبو لادريس ديال لونتربريز ديالنا وهنا ديال فورنيسور. دونك كنكتبو لادريس مع في، هنا كذلك لادريس في. دونك نشوفو معطيات واش عطاونا لادريس او لا. ها هي لا ميزون دو لين بوسكورا كازا، يعني غنكتبو في بوسكورا كازا، نكتبو بوسكورا هنا.
دونك هادي هي لافي مع لادريس. كنكتبو لا بون دو كوموند نوميرو اللي عطاونا 65، كنكتبو بحال لا فاكتور هادي، ولكن راه ماشي لا فاكتور، غير طابلو ديال الفاكتور اللي حسبنا. دونك كنكتبو هنا لي كونديسيون، عندنا ليفريزون سو 48 ساعة، لو بيمون ا 30 جور، فان دو موا، سيناتور لونتربريز ديالنا دونك بيز ماروكي. دونك هذا هو كوريجي ديال examen de passage calcul commerciaux 2013 variant 2.